إلى الدكتور مولي المنير القاضي بوشيش مدير الملتقى حتى يصل طيب هذا الإكليل نفحات من الرضا والنور إلى كل الحضور. هذا هو جيلنا، جيل Tout d'abord à remercier du fond du cœur Sidi Jamel qui nous porte avec son amour au quotidien et à remercier du fond du cœur Sidi Mounir qui nous donne toute son énergie, tout son amour et qui nous permet d'aller toujours plus loin, de rechercher l'excellence. Et aujourd'hui ce projet n'aurait pas été possible sans vous, donc merci. Merci beaucoup. Ce court-métrage que vous avez vu, c'est un travail d'équipe et on a voulu vous montrer les coulisses, le cœur de ce qu'on vit à travers le Maolid. On a voulu, à notre manière et en toute humilité, vous faire goûter à cet épanouissement qu'on vit à travers tous les projets. Et on a eu l'honneur d'avoir les membres de la police écologique qui nous ont aidés à faire le montage, qui ont choisi le Samar, qui nous ont conseillé, et c'est grâce à eux aussi que ce projet. On va les laisser se présenter, parce que tout ce que vous avez vu, c'est grâce à eux. إذن هاد الأطفال اللي مشيت لهم باش تم إنجاز هذا الفيلم من اختيار المشاهد، من اختيار الأصوات والأغاني والأناشيد، وهما غيخدموا كل واحد على حدة نفسه. تفضلوا. Je m'appelle Naïm El Kader Bouchi. Je m'appelle Jamal Hadi. Je m'appelle Delil Kader Bouchi. Je m'appelle Hamza Hadi. Bonjour, je m'appelle Saïd El Kader Bouchi. Je m'appelle Aajat El Kader Bouchi. Je m'appelle Kader Bouchi Ismaël. Je vais vous lire un petit texte qu'on a écrit. Nous avons demandé aux gens ce qu'ils pensaient de l'écologie, puis de la rencontre mondiale du soufisme de cette année. On a ensuite aidé M. Daoud pour réaliser le montage du court-métrage. D'ailleurs, c'est nous qui avons choisi le Sama que vous avez entendu dans la vidéo. مرفوعة للسدة العالية بالله. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. مولاي صاحب الجلالات والمهابة أمير المؤمنين وحامي حمى الملة والدين وراعي مصالح الأمة ما فيه خيرها ونماؤها أدم الله عزكم ومجدكم. يتشرف خادم الأعتاب الشريفة مدير الملتقى العالمي للتصوف بأن يرفع إلى مقامكم العالي بالله أزكى التهاني وأطيب الأمان المرفوعة مشفوعة بخالص الدعاء وبدوام الصحة والعافية والسعادة لجلالتكم بمناسبة ذكر المولد النبوي الشريف. مولاي أمير المؤمنين، إننا ونحن في غمرة الاحتفال بذكرى مولد المصطفى صلى الله عليه وسلم وفي إطار الملتقى العالمي للتصوف في دورته 12 والتي اخترنا لها موضوع التصوف والدبلوماسية الروحية الأبعاد الثقافية والتنموية والحضارية، والذي أردنا من خلاله إبراز الدور الكبير الذي يطلع به التصوف في سياق أبعاده الدبلوماسية والروحية ودورها في التقريب فيما بين الشعوب وتفعيل ثقافة الحوار والتعايش وترسيخ القيم الإسلامية النبيلة الداعية إلى التسامح والمحبة والسلام. وقد جاءت مداخلة السادة العلماء يا مولاي مستجلية وموضحة لأغوار هذا المكون الروحي الأصيل وبحث الآفاق التي يقدمها في خدمة الأمة ودعم علاقتها مع سائر الأمم الأخرى على مختلف الأصعدة، وتدارست النموذج المغربي وما حققته من مكاسب في هذا الباب، خاصة في القطر الإفريقي الذي أصبح يأخذ فيه المغرب موقعا متميزا بفضل الجهود الكبيرة التي تقومون بها يا مولاي ومساعيكم الحثيثة من أجل تقوية وتثمين أواصر البيت الإفريقي، خاصة في البعد الروحي الذي تشكلون إحدى مكوناته وما تقدمونه يا مولاي من مشاريع رائدة
أجل النهوض بهذه القارة والسير بها قدما في ركب النماء الاقتصادي والثقافي والحضاري. وإننا يا مولاي وإن نرفع إلى مقامكم العالي بالله هذه البرقية فلنعبر لجلالتكم المنيفة عن وفائنا الصادق وامتناننا الخالص لروح مبادرتكم النيرة في مختلف مجالات الحياة الدينية والثقافية والاجتماعية والاقتصادية، ومع ما تبذلونه من جهود ومبادرات لحفظ الأمن والاستقرار وإشاعة معالم السلم والسلام وطنيا وإقليميا وقاريا ودوليا، وتعزيز مكانة المغرب في سائر المحافل الإقليمية والدولية، داعين الله تعالى لكم بموفور الصحة العافية، وإلى الأسرة الملكية الكريم باليمن والبركات، وإلى مملكتكم الشريفة بالرقي والازدهار، حتى يكون هذا البلد العزيز في مصاف الدول المتقدمة، ومعربين عن تجندنا الدائم وراء جلالتكم مفتخرين بخطواتكم المولوية الكريمة، مؤكدين التزامنا المتواصل يا مولاي بالإسهام في تعبئة كل طاقات مغربنا العزيز لما تحبه وترضاه، مشيدين بما يعرفه في عهدكم الزاهر من منجزات ومشاريع هامة ستعزز مكانة الاستراتيجية وتفتح آفاق التقدم والتطور في وجه رعاياكم الأوفياء. حفظكم الله يا مولاي بما حفظ به الذكر الحكيم، وأطال الله عمركم وأبقاكم فخرا لهذا البلد، ساهرا على أمنه وازدهاره، وقائدا للمسيرة التنموية التي تصبو جلالتكم من تحقيقها. وأقر عينكم بولي عهدكم صاحب السمو الملكي الأمير الجليل مولاي الحسن والأميرة الجليلة لاله خديجة، وشد أزركم بشقيقكم المحبوب صاحب السمو الأمير الجليل مولى الرشيد وباقي أفراد الأسرة العلوية الشريفة، إنه تعالى سميع قدير وبالإجابة جدير. والسلام على المقام العالي بالله ورحمته تعالى وبركاته. قديم الأعدام الشريفة الدكتور مولاي منير القادم بوتشيش، قرر بمدار 12 من ربيع الأول 1439 الموافق 1 ديسمبر 2017. وشكرا لكم. صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق